الكل شاف الضجة اللي سوتها عملة هامستر. اليوم جايب لك عملة قوية بقوة عملة هامستر، واللي مؤسس تليجرام بنفسه مسويها، وهي عملة دوتش الكلاب. كل اللي عليك تسويه تدخل على الرابط اللي مخليه بالوصف، وتدخل للبوت وتجمع نقاط. بس ضروري تخلي يوزر نيم بالتليجرام مالتك حتى لا تظهر لك اي مشكلة. اول ما تدخل على البوت راح يطلع لك هذه المهام. اول شي تسجل يومي، هنا تنشر ستوري، ثاني مهمة. الثالث هذه لازم تشتري. الرابع يعني تسوي مهمات. هنا تشترك بالقناة مالتهم بالتليجرام، هنا بالتويتر اللي هو منصة اكس. يعني مهمات عادية تقدر تسويها وتحصل نقاط.